بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربا تأكلون وإنهم في أمور الكتاب لدينا عليهم حكيم أفنسريب عليكم الذكرى قوم مسرفين وكم أرسلنا من في الأولين وما يأتيهم من نبيهم يستهزئون فأهلكنا أشدهم من أولين ولئن سألتهم أم خلق السماوات والأرض ليقولن خلقناهم العزيز الحكيم الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون والذين نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدان ميتين كذلك تخرجون والذي خلق العزلة كلها وجعل لكم في الملك تركبون لتستوا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربهم إذا استويتم إليه وتقولوا سبحان الذي سخرنا وهذا مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون وجعله عند ربهم إن الإنسان لكفور مبين